عيب عيب الصوت داخل الاستوديو، صوت انقطاع الاتصال فصل. فيك التعاودي الاتصال مرة أخرى. مشاهدينا الكرام، نذهب إلى فاصل قصير ونعاود معكم الحلقة مع الآخر من القاهرة. فاصل قصير ونعود مرة أخرى. شو؟ هي الأخت فلسطينية ولا مصرية ولا إيه؟ أنا ما بعرف الجنسية اللي بتتصل، ولكن الاتصال انقطع. أصل أنا سمعت منها كلمة بتقول على التلفزيون الإسرائيلي. هو ده على التلفزيون الإسرائيلي؟ الإعداد ما حكى لك إن هذا تلفزيون إسرائيلي؟ لا. كيف؟ وإيه اللي برنامج وتسجيل ولكن هو إيه؟ ايه المشكلة؟ طب مش أتعرف بحضرتك؟ أنا إسرائيلي وأنت بتتكلم سلاح ومش سلاح. أنت فنان وكوميدي. ماشي يا حبيبي، فنان وكوميدي بالسلاح ومش السلاح ماشي، جميل جميل. هو أنا وجهت في وشك سلاح دلوقتي أو حاجة؟ لا، ما وجهتش في وشي سلاح، وما تقدرش توجه في وشي سلاح، وما ليه تحاولش العنف؟ تستفزني علشان انا هادي، او بمعنى اصح لو ماشي. السلام الحكومات يتفقوا مع بعض، احنا كشعوب بنقيسها بمعيارات تانية. انت واقف حاسس ان اسنانك هتخرج من الغيظ. عشان انا لو من كلامك انت مش عايز توصل لحل. انت برضه حبيبي انا مش بص، محدش يقدر يستفزني. انت ماشي، كمواطن مصري انا مش عايز استفزك، انا عايز اوصل معاك لحل. اللي انت بتقوله ده مش حل. الحل حبيب قلبي انك تروح لدكتور تتعالج، لان عندك ليش عم تستهزئ فينا؟ ايوه، حقيقي ده معناه ايه؟ معناه انكم مرضى. استاذ ايمن، ليش عم تستهزئ فينا؟ نتكلم على الهوا احسن. طب يلا بره الهوا دلوقتي، احنا بره الهوا. احنا مرضى؟ لا، انا احب اتكلم على الهوا. كمان المرضى بيخشوا يحاولوا يعملوا سلام. مش مرضى يخش معاهم سلاح. انت تنكر ان في جيبك سلاح دلوقتي؟ في جيبي سلاح. ليه؟ انت خايف من ايه؟ اقول لك خايف من ايه؟ من حد زباله ممكن يعترضني. من حد زباله. ايه زباله؟ حد حرامي، قطع طريق، اي حاجه. لكن انا جيت اني بدي كفي الحلقه لان الحلقه على الهواء. مش عايز اعترضك. طب ما انت سلام انت في ايدي نطبق. طب نسجل على الهوا، نسجل على الهوا. ده ما ينفعش على الهوا. لا يا حبيب قلبي، ليه مش عايز تطبيق؟ عشان الدنيا كلها عايز اسرائيل تشوف كل ده. يا حبيبي، عشان اوري السيد وديع. هذه ليست منازعه. يلا نخش على الهوا. تفضل. دخلتوا على الهوا. عودة مرة أخرى مشاهدينا لاستكمال حوارنا وحلقتنا مع ضيفنا أيمن قنديل، وهو ممثل مصري. أهلا بك مرة أخرى. ربنا يقدم الخير. أنا سمعت تليفون، وطبعا الناس كلها سمعته. إيه؟ إن الحلقة متذاعة على تلفزيون إسرائيل. نعم. أنا مش بتفرق معايا تلفزيون مين، بس أنا جاي برنامج إنه بيتصور في مصر، وقناة بتقوله ألمانية مصرية. ما فينا نقول ألمانية. لا، الإعداد لما اتصل بيا أكيد حضرتك سمعت غلط من الأعداد. لا، أنا بسمع صح. أنتوا اللي فيه لوع وفي كذب، وبعدين بترجعوا. مش عم تتهمنا بهالاتهامات. اقول لك لان انت سيدي، ردود الافعال على صفحات التواصل الاجتماعي في اسرائيل. ينعل صفحات الاجتماع التواصل. انا بقول لك انا جاي بتكلم على تلفزيون مصري، تجيبيني على تلفزيون اسرائيلي ويجي لي واحد متعصب لي. هو انا دلوقتي اللي واقف اهو، يخش الكادر ويكلمني. إسرائيل مش عندنا. دي قناتي، أنا عمري ما هخاف. أنت اللي خايف. أنا اللي خايف إنك داخل بسلاح. أنا من غير سلاح. أنت من غير سلاح، وأنا عشان أعاملك بسلاح أبقى أنا اديتك قيمة. لكن أنا ممكن أعمل إيه؟ أقول لك كده اقعد، ارتاح يا ابن أنتوا جايين بتضحكوا عليا. يلا يا عجيب، يلا يا بنت. ايه يا ولاد؟
يا باشا نتفرج يلا يا ولاد خلاص ايه يا ولاد الواد بعد المجاولة يا باشا احنا بنهرج معاك مصريين ايه يا ولاد خلاص هو انت بتضحكوا عليا انا ينعل اللي جايبكم حكم بعد يلا ده مقلب يا استاذ ايمن، مقلب والله مقلب. حرام عليك تضرب واحد يا سيدي. خلاص يا عم كويسه مش مشكله. تعالى اقعد. هات الكرسي. يا عم انا هعرف اطلعها ودي مصرية ست انتهي مصرية وماسكه الكارت، بس يا رب يكون ظهرها سليم. شايف يا جماعه الاستاذ سؤال بقى انت اللي بتكون نفسك انتوا وقعتوا بسرعة ليه؟ لا عايز بسيط. دي كانت قلم واحد. لا بجد كلها اتنين كمان. شايفين اللي بيحصل في يا المذيع. جماعه سقف الإبان النهارده بجد. بعد البرنامج معايا انا في العربية بقى لا كده مرهم تهامة العكس كده لا ولا اي حاجه خالص. بص بقى الكاميرا دي الحمد لله ما طارتش. قلت انك موافق تذيع الحلقه المصريه. لا يا حبيبي لا بس يعني الالفاظ لا اكيد ده انت عارف العالم كله